نجوم ارت، والنجوم صوت وصوره. اليوم عظيم الشرف انني نكون من ضمن هذا الفريق، فريق ديال الملحمة الوطنية ديال النوستالجيا، اللي هي تحت الرعاية السامية لصاحب الجلاله نصره الله، وتحت اشراف وزارة الثقافة والشباب والتواصل. وبالمناسبة كبيرة كبيرة جدا وعزيزه على كل المغاربه، هي مناسبة ديال الذكرى ديال المسيرة الخضراء، ولكنها هذه الان ذكرى خاصة بمناسبة عيد الوحدة. نصنع التاريخ بقيادة صاحب الجلاله وبقياده هذا الشعب العظيم. الفرحة ما تقدرش توصف انني نتواجد هنا في مدينة العيون بهذه المناسبه، خصوصا بعد قرار ديال مجلس الامن اللي كرس المغربيات التاريخية ديال الصحراء المغربية، وكيف اللقاء طيلة الاسبوع واستعدادات لهذا العمل الضخم، باللقاء مع الاحبة والاهل مدينة العيون اللي غمرونا بالحب ديالهم. والله زعما الصراحة انا شخصيا ما عمرني عشت هذه الاجواء، بكرمهم وبحبهم وبحسن استقبالهم وبلطفهم. تحية كبيرة للناس ديال الساكنة ديال العيون على حسن الاستقبال، وسعداء جدا بنجاح هذه الملحمة الوطنية، هي من اخراج الصديق الفنان امين ناسور. توفرت جميع الظروف من طرف وزارة الثقافة بان هذا العمل يكون في مستوى الحدث، في مستوى اللحظة التاريخية. كنظن هذا عمل تاريخي غيبقى في الذاكرة، من اهم واعز الاعمال اللي شاركت فيها طيلة المسيرة الفنية ديالي. عجبكم الفيديو؟ ما تنسوش الاشتراك في قناة نجوم ارت باش يوصلكم كل جديد الساحة الفنية.